لو احنا هنتكلم عن الوقاية، يعني هل في عادات سلبية او عادات خاطئة احنا بنعملها بتؤدي لموضوع الشخير ده فنتجنبها؟ طبعا زي ما قلنا التدخين نمرة واحد، الكحوليات نمرة اتنين، المحافظة، أنا مش بقول لك الرشاقة، ولكن المحافظة على السمنة. لازم يبقى في حدود للسمنة، خاصة يعني لما يبقى، ما هو لما يبقى شاب مثلا في الثلاثينات ووزنه معدي ال 100 120 كيلو، اكيد طبعا هيوصل للمرحله دي، هيوصل لها يعني، ده ما فيهاش فصال يعني. ما هو انا لازم اهتم، يعني انت مش هتقدر تيجي لواحد عنده 70 سنه تقول له روح الجيم او بتاع، لكن لازم هو يهتم بالصحه العامه بتاعته. ده طبعا نقطه مهمه جدا جدا. الناس مثلا اللي عندهم سكر من الدرجه الاولى اللي هو بيبتدي في الاطفال او اكبر شويه، لازم يهتم ان السكر ده ما يهملش فيه عشان ما يوصلش للمراحل برضو دي. فاهماني حضرتك؟ فالموضوع متراكم، ففي الوقايه خير من العلاج. ده حقيقي. طيب لو احنا هنتكلم مثلا عن الاطفال الصغيرين اللي عندهم المشاكل دي، هل الاب والام ليهم دور في انهم يعلموا ولادهم ازاي يناموا بطريقه صح؟ مثلا الوجبات اللي ممكن ياكلوها قبل النوم ممكن تكون مؤثره، يعني ازاي نتعامل مع الطفل بحيث انه المشكله دي ما تكبرش عنده، لو هو مثلا ما عندوش مشكله في الانف لكن بيعمل عادات خطا؟ ما انا بقول لحضرتك طبعا الاهل ليهم دور. اول حاجه الاطفال، لو انت لقيت ابنك بيشخر وخاصة لو هو عدى السنتين، هو المفروض بعد السنتين، يعني ممكن قبل السنتين نقبل ان هو يطلع صوته وهو نايم عشان منطقة الانف لسه ما اكتملتش ومنطقة الزور ما اكتملتش وبتاع. لكن لو لقيت طفلك بعد سنتين بيشخر وبيقطع النفس وبيصحى في نص الليل وفاتح بقه طول الليل، طبعا انت اول حاجه لازم تتوجه للدكتور تسال ايه سبب المشكله فين، واذا كانت المشكله علاجيه ليه علاج بس مجرد علاجات او حساسيه او الكلام ده نديله علاج. ده في ناس بتعتقد انه ده نوم عميق، يعني هو كده نايم ومرتاح فعشان كده بيشخر يعني. ما انا دايما اسال الام، طب هو حضرتك بتشخري؟ تقول لي لا. قلت لها يبقى هو في حاجه غلط، بس يبقى هو فعلا عنده حاجه غلط. اسالي ليه، لان مشكله حتى الشخير في الاطفال انها بتؤدي الى تغيير وجه الطفل، بمعنى ان العيان ده بيبقى عنده حاجه، يعني بيحصل له مثلا بروز في الاسنان في الفك العلوي، ويبتدي يحصل ارتفاع في الانف، يبتدي عنده شكل العيل ساعات وهو داخل كده قبل ما اهله بيتكلموا انا ببقى عارف ان الولد ده عنده مثلا لحميه يعني او بياخد الحته دي بتبقى مشوهه شويه بالظبط. ولما بتبتدي تطلع الاسنان الدايمه بيحصل عنده بروز شديد في منطقه الفك العلوي، وده طبعا ناتج ان هو طول الليل فاتح بقه. هل في اكلات معينه ليها علاقه بالموضوع ده؟ لا، هو مش الاكلات ليها، لكن طبعا الاكل الدسم جدا جدا خصوصا قبل النوم. قبل النوم. بس هو الصح ان سواء طفل او كبير انه ما يقعد حوالي ساعتين ما بين الاكل والنوم. ولازم ينام على مخده عاليه شويه، يعني مش عاليه بس، ولكن ما تبقاش، في ناس يحبوا يناموا من غير مخده خالص، ده بيبقى طبعا بيسبب مشاكل لانه بيقطع النفس. الناس اللي بداوا يشخروا يناموا على مخده عاليه ويناموا على جنبهم. كل ده الفكره ايه؟ ان انا ابعد منطقه سقف الحلق انه يسقط لورا، فبالتالي لما بينام العيان كده على جنب بيسهل عليه الامور. احنا ساعات كنا في اول يعني حلول مشاكل الشخير ده، كنا نجيب كوره راكت كده نربطها في وسط العيان نحطها في ظهره عشان لما يجي ينام على ظهره يصحى، فيتعود مع الوقت ان هو ينام على جنبه. يعني هي مؤلمه، بس هي فتره لحد ما يبتدي، لان العيان ده مثلا مش عارف اعمل له حاجه، مثلا عنده مشكله وبتاع، فاجبره او ابتدي افهمه انه مش هينام، كل ما ينام على ظهره هيصحى، فبالتالي مع الوقت هو بيتعود انه ينام على جنب.